لو انت بتشخري او تعرفي واحده قريبتك او صاحبتك او جارتك بتشخر ومكسوفه تروح للدكتور، وده شائع جدا عند الستات، لو حد علق على نومها وقال لها على فكره انت بتشخري انت نايمه، ده بيبقى حاجه محرجه جدا بالنسبه لها، وبتبقى عايزه تتخلص منها ومكسوفه تروح تكشف عند الدكتور. فيديو النهارده هكلمكم فيه عن ليه بنهتم بمشكله الشخير عند الستات، اسبابها ايه، وازاي نقدر ببساطه نتخلص منها. اهلا بيكم في فيديو جديد. الشخير ظاهرة شائعة جدا تصيب حوالي 30% من البشر، ونسبته في الرجالة اكتر من الستات. يعني لو نسبته في الرجالة مثلا 30%، في الستات هيبقى 10%. ده في فترة الشباب ولحد سن الخمسينات. بعد كده النسبة بتتغير، بتبقى 1:1، وهقول لكم ليه دلوقتي. الشخير زي ما قلنا في فيديو قبل كده هو دليل ان مجرى التنفس، الجزء العلوي من مجرى التنفس من الانف لحد الحنجرة ضيق شويه، فلما بيعدي فيه الهواء اثناء النوم بيحصل صوت الشخير. الشخير ممكن نتقبله او يبقى حاجه عاديه عند الرجاله، وخصوصا لو كبار في السن، لكنه في مجتمعاتنا الشرقيه بيبقى حاجه غريبه لو ست بتشخر، وبتبقى هي نفسها مكسوفه ان حد يعلق على نومها، او مكسوفه تنام عند حد عشان حكايه الشخير دي. الشخير عند الستات مش شائع، ولما بيحصل احنا بناخده بحذر وبنتاكد من نوعه. زي ما قلت لكم قبل كده ان الشخير نوعين: شخير بسيط معناه ان مجرى التنفس ضيق شويه، فلما الهواء بيعدي فيه اثناء النوم بيعمل صوت، لكن هذا الهواء كافي لامداد الجسم بما يحتاج اليه من اكسجين، وبالتالي هو مشكله اجتماعيه وبنسميه الشخير الحميد. عند بعض الناس بيبقى ضيق مجرى التنفس شديد لدرجة ان كمية الهواء اللي بتدخل الجسم اثناء النوم اقل من احتياج الجسم، فيحصل نقص في الاكسجين اثناء النوم وزيادة للادرينالين، ويحصل زيادة في ضربات القلب وارتفاع في ضغط الدم، وكل ده بيعمل اثار جانبية سيئة للمريض في البداية وهو نايم، بعد كده بيأثر عليه بالنهار. وفي هذه الحالة التشخيص ما بيكونش شخير، التشخيص اسمه اختناق في التنفس اثناء النوم. ولان الشخير ما هو شائع في الستات، لما بتيجي سيدة بتشتكي ان عندها شخير لازم اتأكد ان الشخير ده شخير حميد ولا اختناق في التنفس اثناء النوم. اولا الشخير عند الستات نسبته او شيوعه اقل من الرجالة، لان توزيع الدهون في جسم الست بيحب الجزء السفلي من الجسم، عند الرجالة بيحب منطقة البطن والجزء العلوي. وضيق مجرى التنفس بيحدث لو في دهون زيادة في الرقبة، وبالتالي الرجال هيبقوا أكتر عرضة للإصابة بالشخير واختناق التنفس أثناء النوم. حاجة كمان لها علاقة بالهرمونات. الهرمونات الأنثوية بتحمي مجرى التنفس وبتحافظ على قوة عضلات الجسم إن هي تنيها فاتحة مجرى التنفس أثناء النوم. لكن بعد سن اليأس، بعد ما تنخفض مستوى الهرمونات عند السيدات، بنبدأ نلاقي ان نسبة حدوث الشخير واختناق التنفس عند الستات اصبحت زيها زي الرجالة. يعني قبل سن اليأس الرجالة اكثر عرضة للاصابة بالشخير واختناق التنفس اثناء النوم من الستات، لكن بعد سن اليأس نسبة الرجالة للستات بتبقى متساوية. برضو من الأسباب اللي بتخلي الستات يحصل لهم اختناق في التنفس أثناء النوم، الستات بقى أو الرجالة، إن يكون في مشاكل في الأنف نفسها، في حساسية في الأنف أو تضخم في الغضاريف أو إعوجاج في الحاجز الأنفي، أو يكون في شكل معين للوجه والفك، حاجة خلقية يعني تؤدي إلى ضيق في مجرى التنفس. يعني واحد مثلا عنده الفك خلقيا صغير أصغر من الطبيعي، وبالتالي مجرى التنفس من وراء ضيق، ده بيخلي الإنسان يشخر من وهو صغير. ولو هو حاجة خلقية ممكن يلاقيها في العيلة، فلاقي العيلة كلها بتشخر، أو معظم الناس في العيلة بيشخروا من وهم صغيرين. كذلك من الأسباب اللي بتخلي الستات تشخر إن يكون عندهم سمنة مفرطة. السمنة في البداية في جسم الست تحب الجزء السفلي من الجسم، بعد كده لما تزيد تاخد الجسم كله، وبالتالي هتمتد للجزء العلوي من الجسم وتاخد الرقبة، فالست تبدأ تشخر. كذلك لو الست دي متعودة ان هي تاخد أدوية بتعمل ارتخاء في العضلات زي باسطات العضلات،
او بتعمل تورم في مجرى التنفس، او هي بتدخن او بتشرب كحوليات. الحاجات دي كلها بتعمل ارتخاء في العضلات بتاع مجرى التنفس، بتعمل تورم في الانسجه المبطنه لمجرى التنفس، فدي الاسباب اللي بتخلي الستات يحصل لهم شخير اثناء النوم. طيب الست تعمل ايه؟ لو تقدر من البداية تتوجه لعيادة النوم عشان نقدر نشخص هل ده شخير بسيط ولا اختناق في التنفس يكون أفضل. لو مش هتقدر هنبدأ بعلاج الشخير بالطرق البسيطة. الطرق البسيطة دي إن أنا قبل النوم ممنوع التدخين والكحوليات وبسيطات العضلات. كذلك وضعي وانا نايم هحاول اتجنب ان انا انام على ظهري، انام دايما على جنبي اليمين او الشمال، لان في هذا الوضع بيبقى مجرى التنفس اوسع شويه منه لو انا نايم على ظهري. وفي مخده مخصوص ممكن تساعد الناس اللي بتشخر ان صوت الشخير يختفي او يقل، اسمها مخده منحدر او مخده ارتجاع مريء. هي مخده الهدف منها رفع النص اللي فوقاني من الجسم، مش رفع الرقبه، لان انا لو رفعت رقبتي او تنيت رقبتي انا كده بضيق مجرى التنفس. ففي مخده مخصوص بترفع الجزء العلوي من الجسم او نص الجسم الفوقاني اثناء النوم، والمخده دي ممكن احط فوقها مخدتي العاديه. في هذا الوضع انا كده نايم بزاويه تقريبا 45 درجه، الاقي صوت الشخير يا اما يختفي تماما او على الاقل يقل. ولو انا عارف ان انا عندي حساسية في الانف او عندي مشكلة في انسداد الانف اثناء النوم، ممكن قبل النوم اخد الحاجات اللي هي بتفتح الانف، زي النقط اللي بتفتح الانف، او الاقراص اللي بتعمل تقلل الاحتقان بتاع مجرى التنفس، او علاج الحساسية والبخاخات. الحاجات دي كلها بتساهم بشكل كبير ان الشخير يا اما يختفي او يقل. لو الحاجات دي ما اثرتش او ما ادتش النتيجه المطلوبه، لازم اتوجه يا اما لعياده الانف والاذن او عياده النوم، والدكتور هناك هيقيم الحاله وهيبقى فيه علاجات بسيطه ان شاء الله عشان نعالج هذا الشخير. ممكن العلاج يبقى بخاخه بسيطه لو في حساسيه في الانف، ممكن العلاج لو في ارتجاع في المريء ممكن يبقى علاج الارتجاع يقلل الشخير. ممكن نتحول على عياده الانف والاذن ونستخدم طقم اسنان مخصوص بنلبسه اثناء النوم يضيع صوت الشخير خالص، او في بعض الاجهزه البسيطه اللي ممكن احطها في مناخيري تفتح مجرى التنفس او تفتح الانف لو هي مصدر الشخير. وممكن دكتور الانف والاذن كمان يعمل بعض التدخلات البسيطه في العياده بالليزر او ما شابه، يعني بيوسع بيها مجرى التنفس عشان اتخلص تماما من مشكله الشخير. انما لو التشخيص بتاعي اختناق في التنفس اثناء النوم، خصوصا لو نقص الاكسجين، عندي نقص شديد في الاكسجين اثناء النوم، فده بنفضل ان احنا نتوجه لعياده النوم عشان ليها طريقه علاج مخصوصه هتخلي الشخير يختفي والاكسجين يظبط، وان شاء الله ننام ونستمتع بالنوم.